عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى هذا الفيديو على خير وبخير، تلقاكم على خير وبخير، تلقاو في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم البنات غنوجد الفول مشرمل. انا البنات راه ما كنتش غنشاركو معكم، غير بغيت دابا نديرو وبغيت نشاركو معكم باش تشوفوا واحد الطريقة كيجي كيقولوا له الفول بالزيت، ما فيهش لا بطيشه لا بصله لا حتى شي حاجة، الفول والزيت البلدية والعطريه. كيجي البنات خطير هكا، كنديروه شليضه كنرافقوه مع الحوت، كنديروه شليضه باش بالطبله، كيجي زوين. عندي هنا الفول الخضر هانتوما البنات، كنجيبوه بطبيعة الحال وكنفلحوه هكا هنايا الوسط، ما تفلحوش هنا من الجنب باش ما تخرج لكمش الفوله، فلحوه هنايا الوسط باش كتدخلوا المرقه وكيجي شارب وكيجي زوين. عندي في العطريه عندي الثومه، عندي القزبر اليابس، شوية ديال السوداني اللي ما كياكلش حار ما يديرهاش، الكمون، الشويه او التحميره، شوية ديال الخرقوم على حسب اللون، والملحه. وهنا البنات الثومه عندي 4 السنات ديال الثومه، كيبغي الثوم باش كيجي زوين. هذا البنات كنديروه في مكناس كيجي زوين كيجي غزال. وهذه الوقيته ديال الفول ما فيها باس اننا نديروه. وعندي هنا القزبور، غير 2 معالق كبار ديال القزبور، ما ديروش المعدنوس. ملي كنقولوا حنا هنا في مكناس الشرموله كنقولوا القزبور، ما كنديروش فيها المعدنوس. وعندي هنا البنات الزيت البلدي، عندي نص كاس صغير ديال الزيت. هو خصو البنات كيجي بحال اللي ميدم شوية، ما كيجيش ناشف. وخلطوا الزيت، ما عندكمش الزيت البلدية ديروا الزيت الرومية حتى هي كيجي بها زوين. ها هو الزيت البلدية كتعطي واحد اللذة زوينة وكيجي بنين. دابا غادي نرد هاد الفول هذا ديال الشرمل. انا هاد الفول كان عندي بطبيعة الحال في الفريكو، هو راه ديال هاد العام، راه ماشي ديال داك العام، ديال هاد العام. صافي دابا غادي نردو هكا يتقلى مزيان. عاد ديك الساعة غنديروا له شوية الماء ونسدو عليه. البنات دابا الفول ديالنا هو تقلى هكا كيشرب من ديك العطريه ديالنا. واختاروا البنات الفول اللي كتكون الحبة ديالو كبيرة، هذيك اللي كتكون الحبة ديالو صغيرة كيجي البنات بحال اللي زرق. هانتوما الفول اللي كيكون بحال هكايا، بحال هكا. هانتوما البنات هذاك كيجي البنات كيجي المرقه ديالو كتجي زوينة، ما كتجي ديك الحبة ديالو زرقاء وكتجي بحال اللي حارة واحد شوية. صافي دابا هو تقلى. هنايا غادي نديرو البنات نص كاس ديال الماء صغير، نص كاس ديال الماء صغير باش ما يجيناش ميهم والمرقه ديالو مياه جارية. ضروري ما غندير البنات الحامض خضر، الحامض خضر هو اللي كيخلي لنا الفول كيجي بيض وكيجي زوين، كتجي المرقه ديالو بيضة. واحد نص حامضه. صافي دابا غادي نسد عليه البوطه، نحسب بعد ما تصفر الكوكوط تحسب عليه ربع ساعة. صافي في ربع ساعة غادي يكون عندي واجد ونتلاقى معكم في الشكل النهائي ديالو. انا غادي نزيد البنات الكوكوط وندير لها الصفاره. الشكل النهائي ديال الفول ديالنا شوفوا كيفاش كيجي البنات، راه كيجي خضر وكيجي بيض والمرقه ديالو. كنتمنى انكم تجربوا هذه الطريقة وبصحتكم وراحتكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.